سألني مريم جينا أمتى يوقع عروسه فرح أمتى يوقع معقول ساخذ أمتى هتوقع عروسي ما جينا غصا أنا جينا يا مريم تمسكن زاهر تمسكن أنا همزي عيلة سلال ترفخو عمك همزي عدل ترفخو زاهر تمسكن أنتم صلاة تمسكن ولا أنتم مسلم تمسكن ولا أيتمارروا يهون أيتجنقوا خمسة أشي مرة لا تلها يا خمسة بنا ستيلا مرة بنا فتيلها وسخة كبا أخلك بنا يا أخلك خمسة أخلك تلي نعم هاي جامسو تقرا بقى خاصي خيري دابنا تخدي قف يغي فجج غير حنتماي حنت بنا ستي اي تجانا تشاو تعالوا قرا انا يوم خلو يوم ودا و حكمي انا أنا سديسر سوق أخوي مدهن علم تحوت الدمري أنا ولا أنا ما أنت عدين ما أنت هزبي ما أنت عدين إزاي ثقلت هو توقع رأسي توقع سلازي كتما توقع أيتوعني لك أيتوعني ما رمن سو أعرفي بوشون أكون كوي أو تقدر للهم أو توقعني أيوه يوعى خلو يقولون هذا قبل سموت أوعون كل يوم نودلو دقوا دم أمنات من أنا زرو نانس أنا زرو بهامي زري لغاني ولدي شي أنا أوه ولد سمع أو دائما توصح اليوم أنك عصح حكا تاي جامع خارجيت واي بالخدان ملك خدنا كمالتي جامع لغير لها كالس لغير لها سر لغير لها نلعب لغير لها تمثل مسانا مريم تعبان سنة عنا حدش عن عيد وعسكن احنا هاي خالي دس لك خالي هيا تعالك زي آية حتى بس هيا كم هيا تشكى دسيركار دسني ملء خدان تخارين اللغو ملء خدان تخارين اللغو إذا خدان زي ملء جرا لخدمتك سرات بحالك أمريكا بشم أو نأرجعون أو نأرجعون يحلقوا هلا أنا أرجعون يحلقي بسرات يقني الليل بسرات يقني الليل من إيش معه جرا ما تقول تقدر عم تايوقعها عبرسي نايودش تري افتخاتاتلتي دي افتخاتاتلتي قاعد حنا نحدش عمل قاعد حنا نحدش عمل يودش دي فلو ودبو لايك غورو እሺ غني لنا تعبان سنة عنا يوهانيس وعسكن እሺ ገሪ ዓርገ ላይ ጠፋ عنيخ دحوزين تقبرها እንድሕላኒ قدمي قريصه كان يرى فيديو حكي بعد غزا خاش اللي خدايره كاوس دحرو سوريا مسارات قرشي لي اخم لخ نيروم كذا كايله كاو بقى سينا كاسل كيبل لخ بيك رخبك بقى سينا كا
كذا حكمنا سيد متى حتفلها وين دعي خوان متى تفل قريب تفري أي تفي قريب يتفري أي تفي مريم إنكا استي قريب كذا حكمنا كذا سوسي تالك يتفل إيشي مراتو تعيلا مسلم من قد يوقع خلوي يوقع خلوي يوقع خلوي لا خلت الآخر شو مالتي إيشي إسرائي خلت الشحنيو إيشي همين نقول البعلي كلانك تدمي خدان جزالة لا خدان اللي تدخل حموشش خدان حمش تود كأول ثلاثة دقالي فك القوا خلا ما هاتي عسى شو عتشح سويت خلا بعد كذا حمش خذ خيرك أنا ما خلا إيشي مرم إيش شو كده ولا بل هلو كمايكا تحناري خي تايري مسيركي قرشنا يرول تلع خما أو إيدو كهوا كبلاش أيو كطفو أيو كبتاتنا أيو إيد هوا يتقرش مالتينا همتنا يبقى دماء يتقرشي لاخي ترانسفير قورمو السوقن تايلن له حموش الشيخ خداني خدانني يبلن له حموش الشيخ خدان خدنا مو كأول ترى لا كل آخر ما تقرشي ندير مسيكي عسران خلتنا شحيو 17 شيخ خذ ترانسفير قبل الخير 17 شيخ داتيكي وزقرشي زي نايمن مسيلكي كنقركي حنت حفتنا بشم مدهاني عالميلا كبار ديسابا 10 شيخ كمون حنت حفتنا خا كاب عد انجليز بشم قدوس ميكائيل الى 11 شيخ كمون حنت حفتنا خا سلام برهانه تبهال خا نشهي تخون الى 11 قرشي تقلالا عيسران خلتن شيخ مالتينا اسكي نظام حواتنا اسكي مسكنيهم تقني يوم القري حرق ذي هلو ها دام دحبتي دحنا لكم ها نترك حوي كأول سؤال وبارك دقيقة في الكعب كنت تساوي نعرفها قدام كويس وأشوف في الكلام من تحكمه هو كأول نتخن حاولت أتعلم حتى في الكايدو بين توصل في الخلو زنفاتنا هو كأول خدمة حتى أي تبع عمود وخيط غيوع قايلة تبع أخو شيء إيش